السلام عليكم. رجوله بارطاجيو غير الصوت ديالنا وصل لشي واحد في المسؤولين، هادشي اللي بغيت. خوت السلام عليكم. كاينين مغاربة حاليا، بنات ودراري، مشدودين من طرف مافيا في تايلاند. هاد المافيا كتستقطب الناس على اساس غادي يجيو يخدموا، كتخلص لك كلشي، حتى كتوصل عندهم كتلقى المرض في الارض. كديك المناطق فيها النزاع بحال بورما اللي هي ميانمار، ولا كديك لاوس في الغرب ديال تايلاند. بالتالي كطلب منك، هي كتخلص انت فدية، انت خدام معاهم تما سير الضيم، حتى كتبقى تستقطب لهم الناس حتى هما كيجيو. مسكين خويا يوسف خرج بهاد story كيترجى من العالم يقد يوقف معاه، منهم المغاربة يقدو يبارطاجيو هاد الفيديو توصل للجهات المعنيه، لان لما خلصش الفدية هو خدام، حاولتي تهرب راه غادي يقطعوك كيما وقع مساكن لهاد التوانسة هادو اللي كان معاهم خويا السعيد. هادشي من بعد كورونا. سمعوا ال audio، ديروا لي زيا شنو. الفيتناميين صاحبي في مزوز حبوا يهربوا، معناها هما خرجوا يجريوا وخلطوا عليهم شدوهم صاحبي.